هاي ازيكم. النهارده مع cooking with NNE هعمل لكم طريقتين نوعين اكل. الطريقه الاولى هتبقى طريقه مدفونه البطاطس والخضار. الطريقه التانية هعمل لكم الفراخ اللي بتتسوى في الفرن والتتبيله بتاعتها. طريقه المدفونه هعملها لكم من غير فراخ او لحمه، علشان هعمل الفراخ على الجنب، لكن انتوا ممكن تحطوا فراخ او لحمه جواها. يلا دلوقتي نبدا نعمل المدفونه. نجيب حلة ونحط فيها 4 معالق زيت كبار، ونضيف عليهم 3 معالق كبار زبدة أو سمنة زي ما انتم بتحبوا. الخضار بتاعنا معانا هيبقى نص بصلة كبيرة، قرن فلفل رومي، كوباية فاصوليا خضراء، 1 جزرة صغيرة. ننزل بالبصل نبدأ نشوحه، وانا كمان محضرة 3 فصوص توم و3 بطاطسات مقطعهم مكعبات. نبدأ نقلب البصل ونزود ملح وفلفل لحد لما يدبل معانا. دلوقتي هو دبل معانا، ده الشكل اللي احنا بنبقى عاوزينه. اول لما يدبل نجيب الثوم وننزل بيه، دول 3 فصوص. نقلب كويس، واول لما ريحة الثوم تطلع هننزل بالخضار بتاعنا. هننزل بالفلفل الرومي، قرن فلفل كبير متقطع، ونقلبه كويس لحد لما لونه يتغير او يدبل معانا. او لما الفلفل يوصل معانا للمرحلة دي ننزل بالبطاطس المكعبات بتاعتنا. دول 3 بطاطسات متقطعين مكعبات. ننزل بمعلقة كمون صغيرة، معلقة كزبرة صغيرة، معلقة بابريكا صغيرة، ومعلقة اول سبايس صغيرة، فلفل اسود، ومعلقة دجاج ماجي، ونقلب كويس. واول لما البطاطس تبدأ تاخد لون هننزل بالجزر. دي 1 جزرة صغيرة، لو انتوا بتحبوا الجزر اكتر طبعا زي ما انتوا ما بتحبوا. نحط رشة جوز الطيب، دلوقتي هننزل بكوباية صلصة طماطم ونقلبها شوية، وبعدين هننزل بالمية بتاعتنا. هنزل ب3 كوبايات ونص مية على قد الرز اللي معايا. انا هعمل 2 كوبايات رز، على كل كوباية رز بحط 1.5 كوباية مية، يعني 3 كوبايات، وزودت نص كوباية مية علشان الخضار اللي معانا. ندوق ونشوف لو كنا محتاجين ملح. انا حسيت ان هي لسه محتاجة ملح وشوية توابل. حطيت معلقة صغيرة دجاج ماجي ومعلقة صغيرة اول سبايس
ومعلقة صغيرة ملح. وبعدين هحط شوية حبهان مطحون، هحط اقل من ربع معلقة، بيدي طعم حلو قوي للاكل. ونقلب شوية. هعيدلكوا تاني، على كل كوباية رز حطيت 1.5 كوباية مية، وزودت نص كوباية زيادة للخضار. اول لما المية تغلي هننزل بكوبايتين الرز بتاعتنا ونقلبه كويس، وبعدين ننزل بالفاصوليا بتاعتنا، وبعدين نسيبه لحد لما المية تقل منه، تتبخر شوية من غير لما نغطيه على نار عالية، لحد لما نتأكد ان المية قلت زي المنظر دوت كده. واول لما نوصل للمرحلة اللي انا هوريها لكم ديت، بس شايفين المية قلت شوية والرز بدأ يبان، نوطي النار ونغطيه ونسيبه يستوي لمدة 20 دقيقة، وده هيبقى منظره بعد ما استوى. يا رب يعجبكم، جربوه، طعمه حلو جدا. ممكن تزودوا عليه حتت فراخ جوه الرز نفسه هو بيستوي، او لحمة مفرومة زي ما انتم ما بتحبوا، او يتعمل كده سادة من غير اي حاجة، بيبقى حلو قوي صيامي. يلا بينا دلوقتي نعمل بقى تتبيلة الفراخ اللي هنسويها في الفرن. هنحتاج معانا نص كوباية زبادي، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة بصل بودرة، معلقة صغيرة زعتر او اوريجانو، معلقة صغيرة. التوابل دي حلوة قوي، هي مخصوصة للفراخ، وانا بحب قوي التوابل دي، هي ليمون وفلفل اسود، معلقة صغيرة برضو، ومعلقة صغيرة توم بودرة، فلفل اسود تقريبا معلقة صغيرة برضو، وبرضو السيزنينج دي حلوة قوي، تقريبا برضو معلقة صغيرة. لو مش موجودة عندكم مش مهم، اي توابل او بهارات متوفرة عندكم ممكن تستخدموها. نص معلقة صغيرة اول سبايس، رشة جوز الطيب، نص معلقة كمون، ونص معلقة صغيرة كزبرة، نص معلقة صغيرة ملح، معلقة كبيرة دجاج ماجي بودرة، ونص معلقة صغيرة ملح ليمون، نص معلقة صغيرة كركم بودرة، معلقة صغيرة سماق، معلقتين صغيرين خل، معلقتين كبار عسل نحل أبيض، معلقة كبيرة كاتشب، 3 معالق كبار صلصة طماطم، ونقلبهم كويس. ودي التتبيلة بتاعتنا. ممكن تتبلوا فيها الفراخ، ممكن تتبلوا فيها جوانح فراخ وتحطوها في الفرن. انا بحب برضو اعملها للشيش طاووق او الفراخ المشوية، بتبقى طعمها لطيف جدا وطعمها لذيذ خالص. كده التتبيلة بتاعتنا جاهزة. نجيب معانا الفراخ دي، فراخ صغيرة انا قسمتها، فتحتها من الظهر، عملتها باتر فلاي،
وبنشفها كويس بفوطة مطبخ، بيبر تاول. وبعدين بستخدم صوابعي وبفتح بين الجلد واللحم علشان هحط التتبيلة دي من جوه، علشان اتبل اللحمة جدا من جوه، بتبقى طعمها حلو قوي. لما ما بعملش كده التتبيلة بتبقى بره بس من على الجلد، واللحمة نفسها من جوه ما بتبقاش فيها طعم. وهبدأ دلوقتي بالمعلقة احط التتبيلة بتاعتي ديت بين اللحم وبين الجلد. وتأكدوا ان هو توزع بين الجلد وبين اللحم كويس قوي. جربوا الطريقة دي هتعجبكم خالص، بتدي طعم للحمة بتاعة الفراخ حلوة خالص، وبتديها نكهة مختلفة عن الطريقة العادية لما بس بنبقى بنتبلها من بره. نوزعها على الفرخة كلها. نتأكد انه كل الفرخة من جوه بقى فيها التتبيلة، وبعدين نقلبها نتبلها من جوه بقى. وانا محضرة طبق بايركس حاطة فيه مقطع بصل وجزر، وهحط فوقه الفراخ، بيخلي برضو الطعم حلو قوي، بيفرق. وهخلص الفرخة التانية بنفس الطريقة وهوريكم هنعمل ايه بعد كده. دلوقتي هتبل بقى الجلد، يعني انا حطيت الفراخ وشها من تحت والجلد هو اللي بيبقى باين من فوق. هتبل الجلد وهسيبها في التلاجة أطول وقت ممكن تقدروا عليه. لو اوفر نايت بيبقى أحسن، لو يعني من بالليل للصبح بيبقى أحسن. لو متسربعين من نص ساعة لساعة، ده بيدي التتبيلة وقت كفاية إنه إن هي تخلي الفراخ متبلة بطريقة كويسة. وبعدين بغطيها وبسيبها في التلاجة قبل ما اسويها، وبطلعها من التلاجة وبغطيها بورق فويل زي ما هوريكم دلوقتي. ببقى مسخنة الفرن على درجة حرارة 400 لو احنا في أمريكا، أو درجة حرارة 200 لو انتوا في مصر. وبسيبها تقريبا تستوي لمدة ساعة وهي متغطية. وبعدين بعد الساعة بشيل الورق الفويل وبسيبها تقريبا نص ساعة كمان، بس انه الجلد يتحمر. برضو ان انتوا تحمروا الجلد ده على حسب انتوا بتفضلوه ازاي. انا بحب الجلد يبقى متحمر بزيادة وكريسبي. لو انتوا بتحبوه مش متحمر قوي، دي حاجة ترجع لكم. وانتوا بتحطوا التتبيلة اتأكدوا كويس قوي انه بين الفراغات بتاعة الفرخة وتحت الجناح وتحت الورك، ان انتوا تدخلوا التتبيلة دي. شكلها بعد ما التتبيلة كلها غطيتها وطلعتها من التلاجة. دلوقتي هغطيها بفويل وهسويها. لما تغطوها بالفويل حاولوا تسيبوا فراغ علشان الفويل ما يلزقش في الجلد بتاع الفراخ، فلما تيجوا تشيلوه هيتشال بيه. انا دايما بحب اسيب فراغ علشان وانا بشيله ما يلزقش في الجلد. زي ما قلتلكوا درجة حرارة 400 لمدة ساعة، وبعدين نشيل الفويل بعد الساعة دي ونسيبها نص ساعة من غير الفويل علشان الجلد يبقى كريسبي. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. طعمها حلو جدا.
طبعا ممكن تقدموها مع المدفونة جنب بعض، أو ممكن تحطوها فوق المدفونة، أو ممكن تقدموها مع أي حاجة تانية. ودي طريقة المدفونة بالفراخ. يا رب تعجبكم، وبالهنا والشفا.